ذكر ذكر هنا 3 شهور لاين. لعيب حلو قوي، طالعين جامده. تمام يا كبير. كويس جدا الكلام. عنده قد ايه الدكر ده خال؟ دكر الله اكبر. سامي براعة رش جو ساعة جنيه. المكان المعادي بس التقليد كان بقى في المزارع 15 و20,000. 2 تسعتين. تمام يا كبير. المكان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ابو راب من قناة محبين الكلاب. فيديو النهارده تحفة. اتفرج الفيديو للاخر وما تنساش تعمل لايك بالله عليك وتشترك في القناة عشان نحس ان احنا بنقدم محتوى كويس، وصلي على النبي في كومنت عشان ربنا يرضينا ويرضيك. كل سنه وانتم طيبين لكل اخواتي. دكتور هنا 3 شهور لاين. اسعار ايه تحفه. عنده قد ايه الدكر ده كبير؟ 8 شهور. الله اكبر. اتكلم في كام؟ 2000 ونص. مش عارف اسعار الجيرمان بقالها اسبوعين كده في دنيا تانية. تمام. ممكن رقمك 0100 20 60 153. المكان فين يا كبير؟ الزاوية احسن. حبيبي يا عمي. تعالى هنا بس. عندها الدن تاني يا خال. بس بالراحة. راح عليه. عمنا عندها الدن تاني. سنتين؟ ما اتجوزتش وحايض. تمام. اتكلم في كام يعني؟ 1 ونص. تمام. ممكن رقمك 011 22 30 2 9 0 9. المكان فين يا كبير؟ الزاوية الحمراء احسن ناس. طب والكلب اللي ورا ده معاك؟ انتهى؟ عندها قد ايه؟ عندها 9 شهور. 9 شهور؟ الله. بتكلم في كام يا كبير؟ 2000. تمام يا باشا. على نفس الرقم. مستوردة؟ تمام يا كبير. ماشي يا باشا. بالله. تمام. هو عشان السوق برضه. السوق اول ما تمام. حبيبي يا خال. حبيبي. نفس الصور. لا يا صاحبي. تمام. ذكر شو لاين ب 5000 جنيه. المكان المعادي بس التقليد كان بقى في المزارع 15 و20,000. ده ب 5000 جنيه هنا فقط. تمام. معلش ممكن رقمك تاني عشان الفيديو فاصل. اتفضل. 012 76 139 137. تمام يا كبير. بص الحلويات. الله اكبر. مش عارفه تبقى حلاوه الكلب. تمام. ذكر ولا انتهى ده كبير؟ انتهى حامل. عندها قد ايه؟ عندها 9 شهور. 9 شهور. تمام يا كبير. اتكلم في كام؟ 500 جنيه. 500 جنيه. تمام يا كبير. ممكن رقمك 011 011 2 3 5 5 5 1101. المكان فين يا كبير؟ الهرم. هرم احسن ناس. قول رقمك تاني معلش. 011 27 80 19 61. المكان فين؟ المكان بساتين احسن ناس. ذكر 9 شهور ب 1000 ونص. ذكر والكراين بس يعني حاجه محترمه. مؤسسات المحترمه قوي. كلب انا نفسي اشوفها على الحقيقه. انا افتكرت الجديد جاي من بعيد. حاجه الله اكبر. دبابه واقفه على الارض. دبابه. براعة رش جو ساعة. بقول لك ايه؟ بعد اذنك ثانية واحدة يا استاذ ابو نضارة. اذنك ثانية واحدة. عنده قد ايه الدكر ده خال؟ سنة ونص. تمام يا كبير. الله اكبر. اتكلم في كام؟ اتكلم في كام؟ 5. الله اكبر. تمام. في شراسة صح؟ حسب عشان ما تقعوش. تمام. والنتاية دي يا خالد؟ 3 ونص. تمام. ممكن رقمك؟ الراجل ده جاي يزود. 011 28
422 315. المكان فين يا كبير؟ مكانك فين؟ اكتوبر. احسن ناس يا اسطى بالراحه على الكلاب. نعم الله اكبر. ده قرن انت ده كبير. انت حيضه؟ باين عليها. تمام. عندها قد ايه دي يا كبير؟ 7 شهور. يعني نفوت الحيطه دي. تمام. اتكلم في كام يا كبير؟ 1300. تمام. ممكن رقمك؟ 011 23 41 22 14. المكان فين يا كبير؟ ده كله احسن ناس يا عم. حبيبي يا كبير. نوع ايه ده يا كبير؟ بط. تمام. ذكر ولا انت ده؟ ذكر؟ الله اكبر. الصوت سامع زي قوي. انا مش عارف انزل بالتليفون فين تاني. تمام. عنده قد ايه ده يا اخوان؟ 3 سنين. الله اكبر. بيتكلم في كام؟ 3000. ممكن رقمك؟ 012 827 46 262. تمام يا كبير. المكان فين؟ عين شمس. احسن ناس. ممكن نصور ده خالد؟ ممكن نصوره؟ عنده قد ايه الذكر ده؟ 11 شهر؟ 12 شهر يعني سنة. تمام. اتكلم في كام يا كبير؟ 7000؟ 4000. تمام. ممكن رقمك؟ 011 5 62 90 92. تمام يا كبير. المكان فين؟ المكان عين شمس برضه. تمام يا كبير. احسن ناس. حبيبي يا اخويا. كلب عينه بتقلب وهو بيعور. كويس جدا الكلب. عنده قد ايه الذكر ده خال؟ والماستيف 1.5 سنة. الله. اتكلم في كام يا عمنا؟ اتكلم في كام؟ 7. تمام. ممكن رقمك؟ رقم تليفون 010 63 65 38 26. تمام. المكان فين يا خال؟ المكان العبور. احسن ناس. حبيبي يا خال. الف شكر. معلش هنقول تاني. 4 شهور متطعم. انت قلت عامل كام؟ 2000. تمام. ممكن رقمك؟ 011 42 12 11 4 337. المكان فين يا كبير؟ الوان. احسن ناس. حبيبي يا عمنا. حبيبي يا خال. تمام. الذكر ده كبير؟ انتايه؟ الله اكبر. بس انت بص بشغله لعيب حلو قوي. والعين جامده. تمام يا كبير. عندها قد ايه النتايه دي؟ 2 سنين. الله اكبر. مش باين عليها. تمام يا كبير. اتكلم في كام؟ 2.5. تمام. ممكن رقمك؟ ماشي يا كبير. حبيبي يا عم.